Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat Hud ayat number 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala innama يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.